ولك شبكي شبكي، حاجة تصحي وتضحي، قولي لي شو صاير؟ بدر اللي بعت لي حمى معك. يا ريت. لكن شو بقى؟ طلعني يا فريال، طلعني. طلعك الله يخرب بيتك على هالعملة يا ابو بدر، بالثلاثة؟ لا ما في خواص منوب، الرجال كلهم مثل بعضهم، يبعت لي حمى عليك قال يا مامنة بالرجال مثل المي بالغربال، لا والناس بتقول انه طيب وعلى نياته. معلش تقبريني طولي بالك، يخرب بيته هالتشتوش، يخرب بيته من حاله، قال على خشته رائع بشته زبال وشاكل وردة. الله وكيلك ما عملت له شيء، انا ما بعمل له شيء. ادمي. تعي تعي والله ما انت بياكل عشاي يا فريال، صوتي ما بيطلع. والله بعرف بعرف، يخرب بيتك يا ابو بدر، يخرب بيتك. وك شو صار له هذا؟ ليش تأخرت؟ هيك واجا. ويعطيك العافية أبو شوكت، وصلتها؟ وصلتها، لك الله يسامحك يا أبو بدر، الله يسامحك على هالعملة، لك هيك تنطقها بالثلاثة. شو احمي والله ساعة غضب وعصبية ما بعرف شو طلعت معي، غلطت غلطت أبو شوكت. بسيطة. خدي روقي دمك تقبريني. تقبريني مالي قدرانة، والله مالي قدرانة. لك بلي ريقك. والله مالي قدرانة، مالي قدرانة يا فريال، مالي قدرانة، مالي قدرانة. كل ما بدك، والله ماني عم صدق اللي عم تحكي. قال لا تاخذ هالبانة الا من هالحنك الاعوج، لك شلون طلعت معه كلمة الطلاق شلون؟ يا فريال، قال شو بدي اتذكر منك يا اسفرجل، الكل عضة بغصة، ولك انا يطلعني ابو بدر، تحملت الجوع والفقر والتعتير، لك حتى ابننا الوحيد بدر راح زيارة على بيت جده ما عاد رجع من كثر ما ضاق خلقه من عياطنا انا وابوه. يا علي أنا. بيوم بيطلعني، لا مو طلقة ولا طلقتين، ثلاثة. معلش تقبريني طولي بالك، روقي وصلي على النبي، صلي على النبي امان، زيدي النبي صلاة. اللهم صل على سيدنا محمد. ليكي فوزية، إذا لساتك بتحبيه لأبو بدر ومعلقة بكراعيبه وبدك ترجعي له، إلا ما الشيخ يلاقي لك فتوى. وبركي ما لاقى. لك بيلتقى لها دبارة، بيلتقى لها.